انا ما نحبش les macarons. واش عندهم؟ شوكولا تاع Pâques، جابوا شوكولا تاع Pâques. ما على باليش واش ندي. Ça sera vendu sur place. هاي بشرى سقسيتوني عليها. C'est vrai. يضلوا يسقسوا فيا عليها. والله يعرفوا، عندهم بزاف يعرفوا. بصح شفاو عليكم متتبعاتي الوفيات. انا مانيش نشوف في والو. مانيش نشوف في والو. هاي واش راكم؟ Bon دوكا تلاقينا رايحين نشربوا قهوة ونروحوا ندوروا شوية، وما على باليش واش كاين في la journée. ريحوا معايا. 1500 برك باطل. كنا شنو 1000 فرانك واش بيك؟ ميلفاي 1000 فرانك، petit pain 2000 كنت نشري 1500. بصح الميلفاي تاع الجزائر هو ال meilleur. ال mille-feuille تاع هنا معمر ب la crème. ما كانش. C'est bon. الشمس وبحليبي لازم لازم. نهار يهبل اليوم. هاي جات، هاي جات اللي تبرد لكم قلبكم وتنحي لكم على خاطركم وتطلع لكم ال moral. C'est-à-dire bien sûr واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا مليح، ان شاء الله تكونوا لاحقين مع الشغل والقضية نتاع رمضان. انا راني نحكم الهي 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 الهي، راني غير نجري déjà درك راني رايحة، راني نسجل لكم وراني برا ورايحه نقضي، ونحط لكم ان شاء الله في الفيديو الجاي القضية نتاع رمضان، الخضرة وهاد الحوايج. هنا رحت الكازينو كيما طلبتوا مني البنات، فيديو على حساب واش طلبتوا مني، وصورت لكم واش جابوا الرمضان كيما راكم تشوفوا. هنا جابوا بزاف حوايج شابين الرمضان، كيسان، طباسه، les spatules كيما شفتوا فيهم بزاف décorations تاع رمضان. شفتوا الشعب ماشي مسلم ويخمم في المسلمين ما شاء الله. بصح كاينه حاجة اول مرة تعرضت ليها وشفتها بعيني، يعني ماشي انا اللي تعرضت ليها، بصح ما امنتش. كانوا يقولوا لي كاين العنصرية، بصح انا في حياتي ملي جيت لهنا عندي دركا 3 ans jamais jamais تعرضت لموقف عنصري ولا شفت زعما هكذا واحد قاوري يتصرف تصرف ماشي مليح ولا ما احترمش انسان مسلم ولا ما على باليش انسان عربي ولا افريقي ولا mais. اليوم تقلقت بزاف، تقلقت كي انا كي صاحبتي، parce que كي كنا مريحين في هذيك القهوة واحد ال Marocain مسكين كان قدامنا وجا مورانا، كان مريح مع صاحبه، commanda قهوة وقعد مع صاحبه. خرجت ليه ال gérante هضرت معاه بواحد la façon رايحة تاكلو، قالت له لازم تنوض وت vider la table. يعني انا تقلقت في بلاصتو قسما بالله، ما على باليش كيفاش شد في روحو وقعد ساكت حكم في اعصابه. انا لو كان جات وليا وهضرت معايا هكذاك قلب عليها الطابله ونروح ن commander كاع واش راهي حاطه للبيع ونقعد سكارة فيها وعلى النيف. اختي انا اول مرة نشوف هذاك الموقف وتشوكيت، نوضنا déjà ما كملناش كاع هذيك القهوة تاعنا parce que صمتت لنا وهربت les clients. هذا التصرف ماشي مليح منها. الحاجة اللي نكرهها في حياتي هي الحقره، نكره الحقره والزوخ، زوج حوايج ما نتفاهمش معاهم، جنوني جنونهم ما يتلاقاوش. لو كان يصرى لي موقف تاع الزوخ نلقى وحده زواخه قدامي ت couper لي l'appétit ولا نعطيها طريحه، يعني الا ما سبقتش ليها يدي ت couper لي l'appétit ونروح ما نكثرش الهضرة معاها، ما نفتحش même pas حوار معاها ولا وحدي تحقر قدامي تغني عمري. هذا فيديو على حساب الطلبة تاعكم. رحت للكازينو parce que طلبتوا مني بزاف وسمعتوا بزاف باللي كازينو راهم دايرين les promotions. C'est vrai les promotions كاين فيهم rayon صغير برك، هذا ليدر بلايس اللي راه داير شوية les prix raisonnables، كيما les épices راهم moins d'un euro، les pâtes راهم moins d'un euro، كاين الحمص، كاين ال pois chiches، ال pois chiches هو الحمص، كاين pois cassés، كاين les gâteaux تاع les enfants، كاين الشيكولا تاع ال glaçage pour باش ديروا زعما في رمضان les gâteaux، كاين اللوز 2 plus 1 gratuit. وهنا راني نحوس هنا parce que شفت يا اخي قال لك راهم يبيعوا في كاين des produits مخدومين بالزيت تاع الحرشرات. جيت رايحة ندي واحد الكاطو واحد القهوة مكتوب دايرين فيها هذاك الطابع تاع ال grenouille، قالت لي non هذاك الطابع تاع ال grenouille يعني هذا produit يدوم، produit label، ما على باليش انا ما ديتش يعني، ولا كانوا دايرين فيه الزيت تاع الحرشرات ولا ما على باليش، هذيك حاجة بينهم بين اختي. احنا الغالب لازم ناكلوا، ما نقدروش نشوفوا كل produit ما نقدروش نشوفوهم كاع. Des fois نغلطوا نشرو حوايج هكذا. هذيك خطره ولا غير شريت ال petit pain ولقيت فيها الطابع تاع الحشرات، ان شاء الله برك الطابع تاع ال grenouille ان شاء الله برك ما يكونش فيه الزيت تاع الحشرات. واللي كان الزيت تاع الحشرات مفيد خلينا نستفادوا وما يقوى شعرنا وتتقم صحتنا ونسمان ونزيان وبالك كيما راكم تشوفوا هنايا les prix، كاين ال maïs، كاين المعلبات، كاين les pâtes، كاين راكم تشوفوا هنا صورت لكم شوية un peu partout. وال thon ثاني راهو رخيص عندهم. انا شريت. شريت غير شوية شويه، يعني كازينو بزاف غالي par rapport. اليوم راني رايحه، اليوم درك راني نصور لكم ورايحه ال H Market، والفيديو الجاي ان شاء الله رايحة نوري لكم واش قضيت كلش من H Market، parce que انا نقضي بزاف من H Market. ان شاء الله رايح يكون قضيان الرمضان spécial، نوري لكم واش شريت وشحال جاني هكذا باش تعرفوا ال budget شحال يطيح à peu près. تدي نظره حبيبتي، ما تنساش ديري j'aime، abonnez اختي، abonnez يا خا ندبع. عجبني هذا ال rayon Leader Price. الا بغيتي تروحي لكازينو روحي directement لل rayon Leader Price، ما تروحيش منا ومنا parce que غالي الشوا والكوا اختي. فهمت واش راهم حاسبين روحهم؟ انايا من هي les rayons الاخرين ما فهمت، هذوك les rayons الاخرين تاع الارستقراطيين وهذو تاع جماعتنا. كي على بالك احنا اختي قلاليل شنو غير الباطل والرخيص، نموتوا على الباطل والرخيص. هذه هي باش نديروا التاويل. قال لك عليه احنا عايشين للناس، عايشين لارواحنا، l'essentiel تاكلي تشبعي، فهمتي؟ تكوني عندك الذكاء شوية ونفعلي فيك طوطي ثاني. كاين الماكلة تاع القطوط، الا عندكم القطوط غير روحوا شروا من قطوطكم، راهم غير moins d'1 euro. شريت لهم les boîtes هذو de conserve، شريت لهم شبعتهم، اليوم يشبعوا ياكلوا يدعوا. لازم انا نصدق على قطوطي، صدق على العباد حبستها اختي، العباد ما نفعونيش. صدق على قطوطي ونلقاها فايده في الجنة ان شاء الله، وندخلوا كاع للجنة ان شاء الله. ادعوا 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 دعاوي الخير، هذو عواشر ورمضان، ان شاء الله ربي يفرحكم كاع ويعطيكم شاكم تمنيين لهنا والصحة والبركة وراحة البال والقلب الابيض، يبيض لكم قلوبكم. حتى انتم اللي قلوبكم كحل راني ندعي لكم بالخير، malgré انتم قلوبكم كحلين وتكرهوني وما تحبونيش، بصح والفتوني على بالك، قلت لكم ما توالفونيش توحشوني، اللي يكرهوني والفوني واللي يحبوني يتوحشوني. الهمبرجر باش ندير به الهمبرجر في رمضان اختي، ديري فيه هذيك دويره تاع viande hachée ودويره سلاطه ودويره طوماطيش ودويره فرماج وتعصري عليه المايونيز يا اختي وتاكلي غز غز غز. اخ لا يعني كم الحمص راهو رخيص، اللي تشري الحمص تشمخو، انا ما نحبش نشمخ الحمص، نشري هذاك اللي طيب شوية parce que عيني في طيابو. c'est vrai لوبيا نطيبها ما تعينيش، بصح الحمص يعيني في طيابو. شريت ال pois cassés اول مرة نشريها، اول مرة رايحة نطيبها انا، ماما ديرها وانا ما نشربش اخاه ندب، ما ناكلش الشربه في رمضان دائما، زعما الا درتها نديرها سمانه ونحبس، نكرهها ما نبقاش دائما دائما. فشريت ال pois cassés وبعد دخلت للدار يا البنات، واحد الزبله صرات لي بزيه، صرني ربي قريب تعميت من عينيا، يعني عينين العديان ان شاء الله في هذا رمضان، اللي دعاو عليا واللي ضربوني بعين، كلاوني كلاوني بعينيهم، فهمت علاش راهم يعينوني؟ فوري ومحروقه، بيفيا وطايح، داري ومخروبه، علاه واش راكو تعاينوا فيا؟ انا ما فهمتش والله العظيم غير سطرني ربي. شوفوا هذه دائما نطيب فيها، jamais طردقت، وشريتها غير كيما جبتها من الجزائر، راني مطيبه فيها باللي جيت وانا نطيب فيها، يعني نحب نطيب فيها parce que ساهل طيب فيها ويطيب بالخف وتجي بنينه الماكلة وتخلطي كلش فيها وديري وتدخل لل four، تدخل partout. انا كنت عاجبتني، خسارة تكسر لها الغطا، غاضني غاضني والحق عليا رمضان. على بالكم كنت رايحة نقطع حبه البصل en face لل four، ومن بعد قلت معليش نقطعها باش ما نخربش l'évier، قلت نقطعها directement في la poubelle، la poubelle عندي جاية en face لل four. على بالكم انا دايرة بظهري وانا نسمع طك والزجاجه تجي فوق راسي. يا سبحان الله يا سبحان الله، لا حول ولا قوة الا بالله. عين الحسود لا تسود، عين الحسود لا تسود، عين الحسود لا تسود. هذا واش نقدر نقول اختي، حسدونا حتى في شوية الضحكة اللي عندنا حسدونا فيها. غاضني هذاك السلك، كنت حندير كراتا ونوري لكم la recette. الله الله، هيا دورتها غير حوت pané، مزية كان عندي الحوت pané ودرت les frites vite fait وكلينا وبصحتنا، والله يداوي القلوب. هذا واش نقول، هيا تهلا ورمضان كريم.